بونجور لي زامي. في هاد لا فيديو جيت عاوتاني بغيت نهضر على الوقايه من الاشعه ديال الشمس، عاوتاني على ليكران، ولكن هاد النوبه نهضروا على ليكران انفيزيبل ماشي ليكران تانتي. الوغ شكون اللي خصو يدير ليكران؟ ايبا كلشي خصو يدير ليكران، اللي كبير اللي صغير اللي عنده لي تاش اللي ما عندوش لي تاش اللي لابو ديالو ناشفه اللي لابو ديالو مزيته. tout le monde doit se protéger. كلشي خصو يحمي راسو من الاشعه، لان دائما الوقايه خير من العلاج. ما غاديش نتسناو حنا حتى البقع يخرجوا عاد نشوفوا واش غادي نديروا لهم، ما غنتسناوش لابو حتى تكمش عاد نشوفوا اش غادي نديروا ليها، بلا ما نهضروا بيان سور على سرطان ديال الجلد وعلى المضاعفات ديالو. هذاك سي ابار كاع ما تنهضروا عليه. الوغ ليكران كيفاش نديروه راه ساهل، ديجا قلتها وغادي نعاود نقولها، غادي نصدع لكم بها الراس. الوغ ليكران خصو يدار بزاف، ماشي غير الا خارجين في الدار في الزنقه في الخدمه فين ما كنا، مادام حنا معرضين للاشعه خصنا نديرو ليكران. الكميه اللي نديرو خصها تكون كثيره ماشي شويه. الوغ ان توب ديال ليكران، قرعه ديال ليكران خصها تقادى مع الشهر. الا كتبقى عندنا فوق شهر كنعرفوا راسنا بان الكميه اللي كنديرو راه قليله بزاف. نورمالمون خصني هذا القياس، هذا القياس ديال الصبع دو فالونجيت، هذا وهذا كنعمرهم بليكران وتنديروهم الوجه كامل باش تكون الوقايه بلوز او موان كافيه. وخا داكشي ما يغروناش اننا دايرين ليكران نقولوا صافي راه درت ليكران غادي نحمي نعطي راسي للشمس وغادي نحط وجهي في الشمس. نو، حيت واخا دايرين الواقي راه سا نو فو با دير بان 100% ديال الاشعه ما كيوصلوناش، راه واحد النسبه ضروري ما كتوصل، ودوك البقع ضروري ما كيتزادوا، والاضرار ديال الشمس كيكونوا واخا دايرين الوقايه. دونك نديرو ليكران، نديرو اون كاسكيت، نجلسو تحت الباراسول، نتفاداو ليكسبوزيسيون في ديك الوقيته ديال الشمس الحاره. بيان سور هاد الشيء راه جو بونس ان كلشي عارفو، ولكن ما فيها باس الا عاود فكرتكم فيه، باسكو بزاف ديال الحوايج حنا كنكونوا عارفينهم ولكن كنديروا عليهم ان ميك ما كنديروهمش. الوغ ديجا لا كونتيتي حنا هضرنا عليها تكون كميه كثيره، اي سي بور سا كو جانسيست اون جينيرال في الشمس بزاف، سورتو في البحر في لا بيسين وداكشي، على ليكران انفيزيبل باش نقدروا جوستومون نديروا ديك الكميه كثيره. الوغ دابا بقات في لانديس واش اس بي اف 30 واش اس بي اف 50 واش اس بي اف 50 بلس. الوغ الا مشينا غير في ان 30 راهو سي اون اوت بروتيكسيون. Donc le 50 et le 50 plus c'est une très haute protection. Donc الوقايه ديال 30 كافيه، ولكن ديال 50 ولا 50 بلس احسن منها. انا ما كتقنعنيش ديك 30 في المدن اللي فيهم الشمس سخونه بزاف بحال مراكش، باسكو جوستومون حيت ديك 30 حنا الكميه اللي كنديرو ما غاديش نوصلوا ل 30، حدنا غادي نوصلوا لواحد 20 ولا 25 الى طرنا، دونك تتبقى ناقصه. دونك لي زانديس 30 جو بريفير يكونوا في الحال بارد ولا في المدن اللي ما مشمشينش بزاف، ولا في الدار ولا في الخدمه. باغ كونطخ الا غادي نخرجوا للشمس كثيره وعندنا البحر ولا عندنا لا بيسين ولا عندنا اون روندوني ولا غتكون اون اكتيفيتي ان توكا اللي كندوزو فيها النهار كله في الشمس ولا ساعات كثيره في الشمس، من الاحسن نمشيو ل 50 ولا 50 بلس. دونك الطريقه كيفاش غادي نديروا ليكران، اي با سي با كومبليكي. كنعاودوا كاين لي زيكران اللي كيتعاودوا على 4 سوايع، كاين لي زيكران اللي كيتعاودوا على ساعتين، كاين لي زيكران اللي تنقولوا تنلقاو فيهم بانهم كيتعاودوا على 8 سوايع، ولكن انا بيرسونيلمون ما تنامنش بهذه القضيه ديال 8 ديال السوايع. جو بريفير كومام يتعاود على 4 ديال السوايع، واخا نلقاو مكتوبه فيه ديال 8 ديال الساعات نعاودوا على 4 ديال السوايع. فوالا دونك هذه سي فوقاش يتعاود. كيفاش يتعاود؟ ماشي ضروري نغسلو، نقدروا نديروا واحد فوق الاخر فوق الاخر فوق الاخر، يا اوكان بروبليم. كنغسلو الا حسينا بلوجه تزيت ولا تعلك ولا بدا كيتلصق، في هذه الحاله عاد كنغسلو وكنشللو غير بالماء، ماشي فوق ما بغينا نديرو ليكران كنغسلو بالماء والصابون، باسكو غادي نشفو لابو بزاف. والناس اللي عندهم لابو غراس دون سكالا يقدروا يمسحوا بانو ميسيلير ولا بون لانجات باش يحيدوا داك ليكسيدون ديال لو غرا ويعاودوا ليكران. سينو الا قدرتوا ديروا واحد فوق الاخر فوق الاخر يا با ميو. اي جانسيست ان توب ديكران خصو يتقادى مع الشهر، الا بقى فوق الشهر صافي الكميه قليله بزاف. ابري دابا بقات في لو شوا ديال ليكران، اش من ايكران غادي نختاروا. دونك نبداو بعدا بالناس اللي عندهم لابو تري سنسيبل، والمراه اللي كتكون حامله من الاحسن يديروا دي زيكران مينيرو. دونك ليكران مينيرال ما تيكونوش فيه لي فيلتر شيميك بزاف، اي دون سكالا كيعاونوا في هذه الحالات. سورتو انا كنصح به لي فام انسانت، النساء الحوامل من الاحسن يديروا ليكران مينيرال. لي زيكران مينيرو فيهم لي تانتي وفيهم لي انفيزيبل، مي دون تو لي كان من الاحسن يتحركوا واحد شويه قبل ما نستعملوهم. ندير لهم
بحال هكا باش داك لي فيلتر مينيرو يتحركوا مزيان، سينو كيوليو كيعزلوا الزيت وكنلقاو غير واحد لا فاز ويلوز هي اللي كتطلع. ليكرون مينيرال اون جينيرال راه كيكون ناشف، ما كيزيدش ما كيعلقش، دونك كيجي مع تقريبا مع كلشي يقدر يديرو ابار لا كولور دي فوا كتكون بحال اللي بيضا شي شويه بحال مجيره، مي بون سي با غراف. الناس اللي عندهم بشره حساسه بزاف ولا المراه اللي حامله ما يبقاوش يتشرطوا على ليكرون واش زوين ولا ما زوينش ديك الساعه، حيت الوقايه كتولي هي الاولى. مي ابري يا دي écrans minéraux اللي ما كيبانوش بحال هذا لو ميزو استيتيك لو مينيرال مات ما كيبانش فريمون il est très bien. كاين هذا لو بي سي مينيرال حتى هو سي ان بون écran مينيرال. باغ كونطخ الواحد ملي كيكون سمر بزاف كيجي بحال اللي فيه البيوضيه، مي سينو الواحد اللي ما كانش سموريه عنده كثيره كيجيه مزيان. كاين واحد اخر جلي با ايسي سي لو دي سي ال مينيرال حتى هو il est très bien. لا تيكستور ديالو il est très sèche وزوين في لو توشي ديالو il est bon. ابري ما كاينش ديسپونيبل بارتو، تقدروا تلقاو تقدروا ما تلقاوش. كيس كون بو ميتر دوطر كاينين لي تيكستور فلويد بحال هذا لو ايريفوتونا. دونك سي اون تيكستور فلويد كيجي تقريبا مع كل شيء، باسكو ما مزيتش ما ملصقش ما معلقش. هذا كيتعاود على 4 ديال الساعات، كيعاون مزيان باسكو كيحمي حتى لا دي ان من لي كيدير بلوتو اون ريباراسيون د لا دي ان من لي ديغا ديال الاشعه. دونك ايريفوتونا ولا كاين اكتينيكا لوسيون حتى هو كي تري بيان. دونك اكتينيكا لوسيون بلوس الناس اللي عندهم لا بو شويه ناشفه كيجي معاهم بزاف. ايريفوتونا il est un peu moins gras que actinica lotion، ولكن الوقايه ديال actinica elle est très très bien اكثر منه واحد شويه. sinon on a les textures crémeuses. les textures crémeuses بحال دابا عندنا لو كابيسان، دونك عندنا لو نيوكس، كاين لو ديرميدان، لو دي بروتوكول. هادو كلهم سو سون دي زيكران اللي فيهم بون بور لو كابيديرما اي بور لو ديرميدان كاينين لي تانتي وكاين لي انفيزيبل. لو نيوكس جو بونس كي que l'invisible, en tout cas ma connaissance pour la crème fondante. Alors هادو كيجيو pour les peaux qui sont un petit peu sèches، la peau اللي كتكون ناشفه كتقشر، هادو en général ils sont hydratants. donc en même temps كنرطبوا وفي نفس الوقت كنحميوه من الاشعه. هادو كيتعاودوا كل ساعتين. اي بوي كاينين هادو que j'aime beaucoup عجبوني بزاف vraiment je voulais les partager avec vous. c'est les brumes. donc la brume ديال Antelios anti-brillance, la brume Vichy UV Protect, كاينه la brume Uriage au thermal, كاينه aussi une brume ديال Filorga حتى هي mais je l'ai pas devant moi, qui sont très très intéressantes. alors شنو اللي زوين في هاد لي brumes c'est qu'elles sont pratiques, c'est-à-dire كنقدروا نديروهم في لو ساك et فوق ما احتاجينا نعاودوا غير تنرشوهم. donc l'utilisation ديالهم elle est simple. واخا يكون واحد داير الماكياج، واخا يكون زعما اللي داير في وجهه on fait ça. et voilà donc on est protégé. donc et puis هاد les brumes elles sont intéressantes للرجال. en général les hommes ما تيبغيوش شي حاجه اللي كتبري، شي حاجه اللي كتبان. دونك ملي كيديروا هاد les brumes ما كيبانوش، دونك الوقايه هي كاينه مي بحال اللي ما دايرين حتى شي حاجه في وجهنا. دونك ça c'est intéressant. donc les deux كل هادو بجوج بهم c'est un indice 50. il y a le Uriage, ça c'est un indice 30. elle est très bien parce qu'elle hydrate en plus, mais le petit bémol هو هاد l'indice 30 كيجيني قليل واحد شويه بالنسبه للمدن كيف قلت قبيله اللي فيهم الشمس كثيره ولا البحر. مي بور تو لي جور في الدار في الخدمه في هذا سي تري بيان سي بارفي اوسي. دونك هاد لي بروم كيجيني لانتيغي ديالهم سورتو للناس اللي كيخرجوا بزاف وخصهم يبداو يعاودوا ليكران، ما عندكش المرايه، ما عندكش فين تبقى كتصوب داكشي. دونك ملي كتهزو كترشو اي بي سي تو. دو توت فاسون كسا سوا اون بروم كسا سوا اون كريم كسا سوا شي حاجه اللي فلويد يكون اللي كيف ما كانت لا تيكستور سي با امبورطون. ماشي غنقولوا اون تيكستور احسن من الاخرى حيت كل واحد ولا بو ديالو شنو كتجي معاها. مي الا تلفتو وما عرفتوش شنو تاخذوا كتمشيو بلوتو لشي حاجه اللي ناشفه، حيت ان ايكران الا كان ناشف نقدروا نديروا قبل منه اون كريم هيدراتونت وكندير ليكران ستيك من الفوق ما كتبقاش ديك لا بريونس. باغ كونطخ الا مشيت لان ايكران اللي مزيت ديك الزيته كتبقى كتعلق وما كنقدرش نعاودو اشاك فوا. دونك هذا هو لو بروبليم. اي ليكران جوستومون باش تكون ليفيكاسيتي ديالو خصو يتعاود. دونك pour récapituler المراه اللي حامله والناس اللي عندهم بشره حساسه يمشيو ليكران مينيرال. الناس اللي عندهم البشره مزيته يمشيو لان ايكران كي فلويد ولا اللي كيكون فيه ان توشي سيك. الناس اللي عندهم البشره ناشفه كيمشيو لون تيكستور
كريم. الرجال اللي ما تيبغيوش لا بريونس ولا حتى العيالات اللي ما تيبغيوش لا بريونس تيمشيو لي بروم. واللي تلف ما عرف ما يدير كيدير ان ايكران اللي كيبقى 4 ديال الساعات، واخا تكون لا تيكستور ديالو ما زويناش، واخا تكون لا تيكستور ديالو ما ملائماش فريمون مع لا كاليتي ديال لا بو، ولكن كتكون الوقايه مزيانه. ودونك ما كنعاودوش كل ساعتين، كنعاودو على 4 سوايع، دونك كيسهل الاستعمال ديالو بحال اكتينيكا لوسيون ولا بحال ايغي فوتونا. فوالا سورتو الناس اللي عندهم لي تاش ما ننصحهمش بلي زيكران ديال ساعتين، اللي عنده لي تاش يمشي بلوتو ليكران ديال 4 سوايع حيت باش يكون ترانكيل النهار كله. Voilà, j'espère que nous استفدتوا et à très très bientôt pour une autre vidéo.